دابا انا دابا طلبت منك غير دعي معايا با بتيسير ويكون على خير. انا ما تخلينيش مهول الله يرضي عليك، تعالى بحالك. وانت تعرفني انا راه ما تنعس حتى تجي. الله يهديك ولدي. نعم الشيطان وتعالى، الله يرضي على ولدي، انا تعالى بحالك. حشومه على هاد السيد هذا. ولا راه كيضحك. لا با، والله حتى كنضحك معاك، والله ما نديرها والله. دابا كلشي ديال حشومه عليك ولدي، اش بغيتي هاد العلاج؟ انت لما ما تنطلع عليك، لما كنتيش في البيت ما تدينيش النعاس. السلام عليكم الاخوان، جيناكم فيديو جديد خارج على النطاق اللي كنا فيه. دابا نصوني الاب ديالي نقول له غادي يحارب، بالعلم انا ماشي في الدار ديالنا، عند الصديق ديالي في دارهم، وتقريبا دابا جاي شي 5 سوايع وانا خارج. خليكم معنا نصوني ولا نشوفوا ردة الفعل ديالو.